اصبر اصبر اصبر. شنو نعطيك؟ شنو درت لها في sachet ça y est. هذه ما كانش نديمونتي. وينه؟ شوف لها كاينين démon في مومباليين هي. وين وراك حاطط؟ ها من هنا. فرسناها هذه وين؟ شوف فرسناها البارح. شوف لا انا برك دوك تلقاهم. البارح انا وابراهيم. هيا ضبان نبداو والله. ارواح انا. السلام عليكم. انا معكم في ال live اليوم، خصنا يتلموا شوية برك ونبداو نعطيكم شوية سلعه جديدة. لقيتها لها صايا. هاي مومبالي صايا هكذاك وراك بيها برك في الدار وحدك. ها بداو يتلموا. السلام عليكم ورحمة الله. هاي باه نبداو. وراهم هذوك تاع كبير. خرجت كلش. صح. نبداو لكم اليوم بهذو. عندنا البلاطوات هذو جدد، كاين رقيق وطويل، كاين هذاك شوية عريض، وكاين اللي قل منه شوي، كاينين trois تما فيهم les motifs بزاف دخلوا اليوم جدد تاع الترك. وعندنا هذا ثاني، هذا جاي باي بزاف، هذا مدور وتاعو fumé، جبناه جديد ثاني فيرساس. وعندنا المثرد هذا فيه deux motifs ثاني باهي بزاف تاع ترك، وعنده من تحت تاعو هذاك التاج. عندنا هذه ثاني دخلت اليوم ثاني تاع الترك. 270. هذه ثاني باهية فيها les motifs بزاف. ويناه؟ 270. 270 برك. عندنا هذو ثاني 15000 برك. برك من عندنا هذه. عندنا البلارات هذو تاع les épices. ويناه؟ هذيك 3 pièces ب20. وكاين تاع micro-ondes. عندنا هذه ثاني بلارات ثاني باهية بزاف. كاينه الكبيرة تاعها. كاينه الكبيرة تاعها. Pièce. هاي. وعندنا ثاني هذه ثاني دخلت اليوم جديدة. الله يشوفك فيها. هذه 7 pièces. 7 pièces هذه بتاعها، وعندها التاج تاعها، وعندنا تاعها هذوك الطباسه تاعها تاع الكاطو ثاني. عندنا الطاس ثاني تاع الماء هذا ثاني complet. بلاطو تاع بيتزا طيب باهي هذا بزاف. زدنا دخلنا لكم ترامز جدد هادو ثاني، فيها les couleurs ثاني ثلاثة، فيها ال blanc ال mauve، فيها ال rose هذه. عندنا porte-sweat وهذه باهية بزاف ثاني، هذه ثاني باهية فيها les couleurs. هذا المغارب تاع les épices نجيبها كي فيه ستة les couleurs. كاين هذا ثاني، هذا ثاني باهي بلاطو باهي 12000. هاي كاين راه كاين 6 ب20. 6 ب20 باهية بزاف. عندنا طاس وكيسان تاعو، هذا هذا يدير 50 برك طاس بيه بالكيسان تاعو. هاي بالله هذيك هذا. عندنا ها هو هذا باهي البلاطو هذا noir فيرساس باهي 200 برك. عندنا وشني ثاني جديد اليوم؟ عندنا 3 pièces هذه ثاني باهيه، porte-manger هذه تدخل micro-ondes. برك محل جاي، نذكروا بالمحل جاي في الميلسيس. ها تولى l'arrêt تاع خلصوا، غادي نزيد نجيبهم. تولى l'arrêt تاع ال quatre. ها والله terminus تاع ال quatre هذاك، تو ال pharmacien المجلي هذا، ها مجلي. وها الحانوت نوفاليكس اواني منزليه. وكاين حانوت واحد، نذكروا باللي عندنا حانوت واحد. عندنا coupe-glace هذيك صولديناها ب 50 برك، coupe-glace هذيك 50، هي 50. وين هي هذوك 50، ها صولديناها 50. ها وعندنا ثاني Wrap TV هذيك ثاني صولديناها 95، Wrap TV. ها هذه اللي بليها ب les moules تاعها 95. ها عندها قدام خدمة. عندنا ثاني 12000 برك، 12000 هذوك جدد. ها وعندنا وشني ثاني يا ناصر؟ عندنا كاس هذا باهي بزاف بزاف، الكاس هذا ها يجي فيه 6 35 برك، كاس باهي بزاف 35. وكاينين الصغار تاعو 12 5. ها فيه 12 pièces ب 45 برك، 45. هذا عندنا friteuse باهية ثاني، friteuse باهية. هاي même المغط تاعها هذا اللي من الفوق تقدري طيبي به في ال four. ها يصلح طيبي به كراتين في ال four. خلاص هذاك، خلاص هذاك صاي. وعندنا ثاني عندنا porte-épices هذو ثاني باهيين، كاس تاع الكازوز. وعندنا هذا ثاني service دخل اليوم، ها هو مازلنا ما طرحناهش باش تشوفوه برك. ها باهي بزاف هذا ثاني، فيه 26 قطعة 26 pièces. عندنا cocotte CH من quatre وعندنا ال six وال huit باهيين بزاف. وعندنا هذه تاع coupe-glace، نبداو بهذه 6 معاهم امهم الكبيرة 45 برك، 45000. هذه 6 ومعاهم واحدة كبيرة ب 45 برك. عندنا بريق هذا جديد ثاني، هذا بريق جديد باهي، عنده porte-bougie تاعو. وعندنا على بعضهم هذو ارهي ب 10000 على بعضهم، كبيرة صغيرة، فرشيطة مغرفة كبيرة صغيرة كيما تحب، قطع عبديس. عندنا الأنواع تحت مسخانة 100%، 90000 واحد، 90. كاين موديل هذا وكاين موديل هذا تحكم سخانة 100%، تحكم برودة ثانية. وعندنا هذا الربع هذا كالعادة ب100. هذا ثاني مليح تاع الإسبوعين 3 pièces، هذا تقدري تخدمي به bras و hachoir و robot و تما multifonction. هذا ثاني جديد، زوج ب15، هذا ثاني زوج ب15000، هذو زوج ب15. عندنا carafe تاعهم 85 ثاني. وراي carafe حاليا، carafe هذيك تاعها، هاي carafe تاعهم 85، 85. ها كلش يطيح لك 5، يطيح لك 130. carafe وسط كيسان، carafe وسط كيسان باهية بزاف. عندنا عندنا هذو ثاني 4 25. فيهم les couleurs. 4 25 3 ب 20. 23. جديد تاع فيرساس اللي جبنا جديد اليوم دور rond. 200 هذا سمى هايلة هذيك تاع. باش نعطيوك واحدة من اعطي لها نصر مني. وين؟ noir هذيك طيب. عندنا هذه ثاني باهيه باهيه بزاف، هذه طيب فوق النار، même تلوحيها في ال four كي تنحي لها المغط تاعها تدخل في ال four، باهيه بزاف. ثقيلة. ايه زعما ثقيلة. وينها؟ هذوك 6 25. هذو هذو عندنا هذو les coupes جدد، هذيك 65 اميمتي. عندنا les coupes هذو 3 ب 15 و 6 ب 25. 3 ب 15 كي تدي 6 نحسبوا 25 تاع la mousse، باهيين بزاف. عندنا هذو ثاني باهيين بزاف les coupes هذو، ها نديرو 35 6. زيد كاين طاجين هذا زاد عندنا جبناه. وين راح؟ 20 ثاني. حليم دوز هذيك. شوف له شوف. اي ال solde.